السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد بموبايل جديد ريدمي نوت 9 برو. هنتكلم عن الموبايل وهنشوف مميزاته وعيوبه وهنشوف محتويات العلبة مع بعض ونشوف هل الموبايل ده يستحق الشراء في الفئة السعرية دي ولا لا. يلا بينا نبدأ ونعمل انبوكسنج سريعا ونشوف محتويات العلبة مع بعض. لكن قبل ما ابدأ طبعا انا حابب اشكر كل الناس اللي متابعينا على القناة وكل الناس اللي بتدعمنا من وقت بداية القناة لغاية النهاردة، وبشكركم على متابعتكم، ونتمنى دايما ان احنا نكون بنقدم لكم اضافة حتى لو بسيطة. نبدأ كده نعمل الانبوكسنج سريعا. في طبعا فيديو كان خاص قبل كده على القناة انبوكسنج تفصيلي، لو حابين الناس تشوفه تاني هيكون معانا تحت في الديسكريبشن. هنا طبعا ده الكفر الشفاف، وهنا معانا الدبوس الخاص بالشرايح، وهنا طبعا وصلة اليو اس بي من ناحية طبعا يو اس بي، ومن الناحية التانية اللي بتركب في الجهاز تايب سي. طبعا بالنسبة للشاحن دي من الحاجات اللي بتميز الموبايل، ان هو الشاحن اللي جاي جوه العلبة 33 واط، ودي طبعا نقطة قوية جدا ومميزة جدا. طبعا الحاجات اللي خلاص احنا اتعودنا عليها ان شاومي ما بتنزلش هاند فري داخل العلبة اللي جاي معاها الجهاز، ودي طبعا من الحاجات اللي نتمنى ان هي تتغير في السياسة اللي جاية، خاصة ان شاومي السنة دي تعتبر من اذكى الشركات، زي ما قلنا ان هي مستفيدة بالخلل اللي كانت هواوي قلنا قبل كده نسبة المبيعات اللي فقدتها والتسعير اللي هي نازلة بيه، بغض النظر عن شركة ريلمي واوبو اللي مش ماشيين على نفس النهج. سريعا كده نكمل كده مع الموبايل، وطالما وقفنا على موضوع السماعة، الموبايل مش جاي معاه طبعا سماعة، لكن في مكان للسماعة والهاند فري، وطبعا ده مكان الشحن، وهنا السبيكر. بخصوص طبعا السبيكر طالما جبنا سيرته، السبيكر صوته حلو جدا وصوته عالي ونقي، ومن الحاجات اللي انت هتتبسط منها في استخدامك للموبايل. بخصوص الموبايل هنا عندنا في زرار الباور، وانت ماسك الموبايل كده بتستخدمه هتلاقي على يمينك زرار الباور وزرار الفوليوم اللي بعلي واللي بوطي الصوت. على الشمال الموبايل بالنسبة لك هتلاقي المكان الخاص بالشرايح، وطبعا هنا في 3 اماكن، مكانين لخطين ومكان ثالث لكارت ميموري. عندنا بقى فوق هنا هنلاقي الاي ار اجهزة شاومي مميزة بيها، وعندنا طبعا في مايك هنا هيبقى تحت هنا في اسفل الجهاز، وطبعا في هنا في الموبايل في عزل للضوضاء اثناء المكالمات. ده الشكل الخارجي للموبايل. طبعا الموبايل جاي بمقاس 667، ده مقاس وحجم الموبايل. بخصوص بقى الماتيريال، الموبايل جاي ازاز، الظهر بتاعه الفريم بلاستيك، الظهر والشاشة عليهم طبقة حماية جوريلا جلاس 5. طبعا بخصوص الشكل الخلفي للموبايل نتفرج كده مع بعض. الشكل طبعا قريب جدا بالنسبة للنوت 9 اس، وده شكل الكاميرات شيك جدا ومميز جدا، ودي من الحاجات اللي عاملة فيها اختلاف شاومي، شكل الموبايلات بتاعها مختلف. ده الشكل الخلفي. طبعا طالما بنتكلم على الشكل الخلفي نقول الكاميرات، كاميرا اساسية 64 ميجا بكسل، ودي من النقط القوية اللي في الموبايل، الكاميرا 64 ميجا بكسل. الكاميرا التانية 8 ميجا بكسل الترا وايد، الكاميرا الثالثة اللي هي الماكرو 5 ميجا بكسل، اما بالنسبة للدبس اللي هي الرابعة 2 ميجا بكسل الخاصة بالعزل. وطبعا في فلاش فردي هنلاقيه موجود. طبعا زرار الباور هنا فيه بصمة. هنيجي هنا نشوف طبعا بخصوص الكاميرا الامامية، هنلاقي ان الكاميرا الامامية في نص الجهاز وحجمها كبير نسبيا، مش هنقول ان هو الحجم صغير. ده بخصوص الشكل العام، وده بخصوص الانطباعات الخارجية. بخصوص الشاشة قلنا ان هي 667، دقة الشاشة جاية فول اتش دي بلس، ودي من الحاجات المميزة. بروسيسور الموبايل جاي سناب دراجون 720 اللي هو اداؤه مقبول طبعا واداؤه مميز، لكن طبعا مش اقوى حاجة، لكن بالنسبة لاستخدامات الموبايل يعني مش هنقول ان هو حاجة هتعيبه ولا حاجة تعتبر من نقاط القوة اللي فيه، لكن الاداء شبه مستقر. ده بخصوص الشكل الخارجي. بالنسبة بقى للبصمة، البصمة يعني نقدر نقول ان هي معقولة لكن مش اسرع حاجة. دي مثلا كده لو هنيجي نفتح الموبايل هنلاقي فيه تأخير بسيط
جدا. معرفش هيبان معانا وهنحسه هنا في الاستخدام ولا لا. تمام اهو لو الناس اخدت بالها اهو. ده بخصوص البصمة، لكن برضو معقولة. نيجي بقى نتكلم على المكالمات. هنيجي لو مثلا في المكالمات الموبايل ما بيسجلش مكالمات، وشوفنا الكلام ده في أجهزة تانية. بخصوص طبعا هنا السنسور شغال، يعني جربت كذا مرة شغال معايا بطريقة كويسة، مش زي طبعا النوت 10 لايت اللي هو شاومي كان فيه مشكلة في السنسور، لكن هنا يعني شغال يعني بطريقة معقولة، ما حصلش فيه تعليق زي المي نوت 10 لايت. ده بخصوص المكالمات. نيجي بقى هنا هنتكلم عن البطارية. البطارية جاية بطارية عملاقة 5020 ملي امبير. طبعا بطارية قوية جدا، تشحن معاك في نص ساعة 63%. فدي طبعا من الحاجات المميزة جدا، لان الموبايل ده اكتر نقطتين تميزه عندنا: الشحن اللي هو 33 واط، وطبعا الكاميرا. لان يعني الجهاز ده بعد ما نزل انا شايف ان هو الناس اللي اشترت النوت 9 اس ممكن يبقى الناس دي ندمت نوعا ما، لان الفرق ما يعتبرش بعيد بينه وبين الموبايل. الموبايل بقى هنا ده نازل بالنسبة للرامات، نازل 6 جيجا رام في الاصدارين. 6 جيجا رام 64 وده ثمنه 3888، و6 جيجا رام 128 ده 4299. ده سعره هنا بالمصري. لو هنتكلم بالدولار تقريبا النسخة الصغيرة اللي هي 664 دي 240 دولار، النسخة الكبيرة اللي هي 628 265 دولار. بالنسبة بقى للموبايل لو هنقول كده الحاجات فيش طبعا شوية اختصارات سريعة كده كنا اتكلمنا قبل كده بس حابين نقولها تاني. الموبايل لو الشاشة طبعا مطفية جدا نرفع الموبايل هنلاقي الشاشة اشتغلت، هنعمل كده هنلاقي الشاشة قفلت، هنرفع كده دي طبعا. وفي عندنا حاجة تانية، الشاشة وهي مطفية هندوس ضغطتين هتلاقي الشاشة بتنور، وضغطتين الشاشة بتقفل. هنيجي على زرار الفوليوم اللي تحت، لو انا عايز اصور سريعا كده افتح الكاميرا والموبايل مقفول هندوس ضغطتين كده تحت الموبايل هيفتح معايا يصور كاميرا خلفية. شوية اختصارات كده جميلة للمستخدم. بالنسبة بقى للشاشة بس قبل ما اختم حابب ان اقول ان الشاشة طبعا برضو ما زال الهالات اللي موجودة حوالين الكاميرا يعني موجودة، مش هنقدر نقول مش موجودة، خاصة ان في موبايلات شاشاتها مش سوبر اموليد، وخاصة في سامسونج. في موبايل مثلا حاليا هو معايا ال 11 جهاز بنص الثمن وفي نفس البانش هول، لكن مش نفس الهالات اللي موجودة معانا في الشاشة طبعا يعني معرفش ما اتبسطتش منها بصراحة. ده بخصوص الشاشة. طبعا بالنسبة للموبايل وزنه يعتبر تقيل يعني نسبيا. طبعا موضوع السماعة اتكلمنا فيه مش جاي، وفي الكاميرا. دي انطباعات سريعة عن الموبايل، نتمنى نكون استفدنا مع بعض. ولو الفيديو عجبكم نعمل لايك للفيديو، ونشوفكم في فيديو جديد بموبايل جديد في قويدر 2000.